الا مشينا تبعنا هذا النظام الطيبات راه قاصحة الامور بزاف. الا مشاو تتبعوا المغاربة وعضوا فيه كاملين، اقسم بالله الريستورات، السناكات، المخبزات، عرفتي شحال موالين الدجاج، موالين البيبي، ترى مصيبة كحل. حتى الماكلة السم، اصلا حنا عايشنا بالسم، يعني عايشنا بالسموم. الا جينا نهبطوا ال rideau على هذا الشيء راه مشكلة اخوتي، راه غتولي ازمة عالمية. تصور معايا غتمشي عند مول السناك، مول السناك تيخدمها بالمواد اللي interdits، تيخدم بالعجينه ديال البيتزا غير بالطحين عادي، ديال الطحين normal، ال fromage كله سموم، les sauces كلهم سموم، الدجاج كله سموم. شنو ما نخدموش؟ تي راه ماشي ال domaine ديالي، انا ما كنقلبش على راسي، انا كنقلب على الصحة ديال العالم، ما كنقلبش انا على راسي. لا والو، نخرجش عيني، كنقول الواقع. يعني اي سناك خصو يسد، اي restaurant خصها تسد، اي مخبزه خصها تسد. وتصور معايا المشروبات الغازية bye bye، شركات قداش، شركات عالمية دير faillite، مشتقات الحليب bye bye، هازه الاطنان ديال البشر كيخدموا فيها. الحماق اخوتي، انا والله انا حرت، ما كرهتش نبدا هذا النظام، ما كرهتش نبدا انا في هذا ال programme ديال الماكلة، نقاد ماكلاتي، ولكن كنشوف راسي ما قادرش. انا عارف راسي كنفطر بالبيض، والبيض حتى هو فيه تسممات خطر على الجسم. كنت كنتغدى بالدجاج ونتعشى بالدجاج وما كنقدرش نشري اللحم يوميا، ما غاديش نقدر عليه، اللحم داير 140 درهم. والغريب في الامر دابا ولات البقره كتحمل بالشوكه، اقسم بالله. تصور معايا عجل كتلقى فيه 1000 كيلو، كتلقى فيه طون، حتى هو شبعان شواك، حتى من اللحم حتى هو مصيبة كحلة. ما بقيناش كناكلوا لحم طبيعي. كنتحداكم قليل لا بغيتي تعيش في العروبية وتربي البقار ويولدوا لك تما وتعيش، اما كلشي دابا ولا كيدخلوا. تصور معايا صاحبي، كاينه كفته ديال البرازيل طالعه بالشواك تباع في المغرب ب 60 درهم. تصور معايا كاينه كبده، انت كيجيبك الله راه كتضرب كبده ديال العجل وانت راه كتضرب على العجل ديال البرازيل، كبده دايرة 60 درهم. دابا راه ولا الدغول صاحبي في الخدمه، الحماق.